أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد، ذكر يطيب ويخلد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. كان النبي صلى الله عليه وسلم مدرسة في الأخلاق والسياسة والتعليم والتربية وجميع مناحي الحياة، وكان صلى الله عليه وسلم أبا لأبنائه وأحفاده وأبناء المسلمين جميعا. ونذكر للنبي صلى الله عليه وسلم موقفا مع فاطمة رضي الله عنها. تقول عائشة رضي الله عنها: جاءت فاطمة تمشي لا تخطئ مشيتها مشية النبي صلى الله عليه وسلم، فقام صلى الله عليه وسلم ورحب بها واستقبلها وقبلها في جبينها وأجلسها عن يمينه أو يساره، ثم قال: مرحبا بابنتي. ثم سارها الأولى فبكت، ثم سارها الثانية فضحكت، فسألتها فقلت: ما رأيت حزنا أقرب من فرح؟ فقالت: ما كنت لأفشي سر رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما قبض صلى الله عليه وسلم أعدت عليها فسألتها فقالت: قال لي: إن جبريل قد عارضني القرآن في كل عام مرة، وعارضني في هذا العام مرتين، وما أراه إلا قد دنا أجلي، وإنك أول أهلي لحوقا بي. فبكيت. ثم سارني الثانية فقال: أما ترضين أن تكوني سيدة نساء أهل الجنة؟ فضحكت. ومن مواقفه صلى الله عليه وسلم مع أولاده أنه حين تزوجت زينب بالعاص وأسر زوجها، فأرسل أهل مكة في الفداء، فأرسلت زينب عقدا قد أهدته لها خديجة أمها، فلما رآه النبي صلى الله عليه وسلم رق لها وحزن صلى الله عليه وسلم، ثم قال لأصحابه: إن رأيتم أن تخلوا لها أسيرها ففعلوا. ومن مواقفه صلى الله عليه وسلم مع ابنه إبراهيم أنه لما حضرته الوفاة احتضنه وبكى صلى الله عليه وسلم، فقال له عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه: أتبكي وأنت رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: إنها الرحمة يا ابن عوف. ومن مواقفه مع أحفاده، فكان الحسن داخلا إلى المسجد وكان يمشي ويعثر في ثوبه، وكان صلى الله عليه وسلم على المنبر، فلما رآه نزل صلى الله عليه وسلم واحتمله وصعد به على المنبر، ثم قال: إن ابني هذا سيد، وسيصلح الله به بين فئتين عظيمتين، صدق الله، رأيته فافتتنت، إنما أموالكم وأولادكم فتنة. وكان صلى الله عليه وسلم يمشي على يديه وركبتيه، ويحمل الحسن والحسين على ظهره، ويقول: نعم الجمل جملكما ونعم الراكبان أنتما. ومن مواقفه مع أبناء المسلمين أنه صلى الله عليه وسلم أهديت له خميصة، فلما أتي بها صلى الله عليه وسلم قال: ايتوني بأم خالد، وكانت فتاة صغيرة، فجعل صلى الله عليه وسلم يلبسها الثوب ويشير بأصبعه إلى الخطوط التي في الثوب وهي تنظر معه، وهو يلبسها بيده صلى الله عليه وسلم، ويقول: هذا سنا أم خالد، أي هذا جميل بلغة أهل الحبشة. وأسأل الله تبارك وتعالى أن يحشرنا معه صلى الله عليه وسلم، وأن يرزقنا التأسي بسنته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد، ذكر يطيب ويخلد.